السلام عليكم فيديو. السلام عليكم خاوتنا، من نفس البلاصة ندير فيديو واحد اخر. شرب خاوتنا اللي بغيت نهضر عليها ياك، هادو طلاين، هادو طلاين ياك، طلاين ما زادوش من المنام ولقاو كلش واجد هكا، باش نكونوا واقعيين ما زادوش ولقاو كلش واجد. هذه البلاد تعبوا عليها باش سقموها هكا، صافي تعبوا وخدموا وتعبوا وتعبوا باش سقموها هكا، صافي ضربوا آلاف السنين وما يخدموا في بلادهم باش سقموها هكا. كون فاهمين الخاوه، باش نكونوا واقعيين. انا دوكا بغيت ندير فيديو زعما هكا مفهوم، زعما شغل نبحث لي مانيش عقلية جديدة. كيفاش هذه عقلية جديدة؟ تا دوكا بنادم خاوتنا زعما دوك اللي موالف يديروا في تيك توك وكامل يطلع لاوروبا لهنايا، يبدا يطلع فوق الكراسة ويبدا في المترو يضبح ويبدا في المترو يبزق يرمي الكوارط وتبان له هذه حاجة مليحة. هذه عباك واش حكايتها؟ هذه يقولوا لها من الحماره للطياره، فهمتوا خاوتنا؟ هذه هي من الحماره للطياره، ما يفهم والو، مسنطح كافي، يجي لهنا يكر les Européens يشوفوا ديك العفسة عباك يحسبون احنا دوكا حاسبيننا متخلفين. اقسم بالله خوتنا خطره واحد واش قال لي هذا رحنا نجيبو machine à laver، فهمتوا، هيا باش نحطوها في الدار وكامل طالياني. قال لي عندكم هذه في الجزائر machine à laver يا خوتنا، machine à laver. يقول لي لا عندكم في الجزائر، خسرت فيه هكا. قلت له واش بيك سيدي احمد، واش بيك؟ شغل تنخلع شو الله يبارك. ها شغل قلت له واش بيك يا وسماك، كيفاش هذه machine à laver؟ تقول لي لا عندكم في البلاد. دقيقة دقيقة خوتنا، قال لي machine à laver est-ce que هذه عندكم في البلاد؟ machine à laver الاخرى كاع حاسبيننا عبا كيفاش حاسبيننا؟ حاسبيننا دوك الافلام تاع ابا جهلو والثورة ودوك التصاور اللي يديروهم تاع افريقيا اللي كلا شيكولا اول مرة في حياته، حاسبيننا كامل هكاك، حاسبيننا جهالة، حاسبيننا ما نعرفوش، وحنا نجوا لهنا فايقين عليهم، نطيروا عليهم، fort عليهم، فاهمين؟ هما صح intelligents لهنا عندهم في الراس. حنا القوة كتولي القوة زعما في الدبزه وكامل، حنا ناكلوهم وخوافين يبولوا على رواحهم هادو، كون فاهمين؟ صح في الراس، صافي هما عندهم في الراس لهنا les Européens عندهم في العقل، متطورين غير بالعقل خاوتنا الله يبارك، شغل intelligents vraiment. صافي دوكا عقلية جديدة، تا واحد تجيبو زعما راه عايش في الجزائر منا وعقلية ماشي يبدل عقليته، impossible، مستحيل بنادم يبدل عقليته، مستحيل. واش يدير؟ يصحح الاخطاء ويحوس دائما يتعلم، ما يقولش نعرف، ما يقولش كان تقصر معاه حاسب روحو خريه كبيرة، تقول انا ديك وانا ديك وانا ديك، هو كان يما ما تعطيلوش 10,000 ما يخرجش من باب الدار، ما يخرجش من البلدية وين يسكن، باك في مرة في الشهر باش يبوجي 7 كيلومتر. فاهمين خاوتنا؟ صافي لازم بنادم دوكا عقلية جديدة. كيفاش عقلية؟ يربي روحو، يكون مربي مع روحو، voilà زعما ما يتعلم يقول كلام حلو، يتعلم يهضر، يتعلم الحوار، يحاور الناس، يشوف صوالح، يقرا كتب، يثقف. يا لو كان يتفرج في اليوتيوب ما يقراش كتب، يتفرج في اليوتيوب صوالح هكا يثقفوه لازم، فاهمين؟ ولا يشوف في الجوجل ولا كاين الانترنت دوكا، ماشي زعما تا دوكا السب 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 طيط، كلامه كامل سب، كلامه كامل ديك، ويقول لك اوروبا دي ما بقاتش بلاد لهنايا، نرى الاوروب. واش حسب لك اوروبيين مرحبين بينا حنايا؟ ماشي مرحبين بينا، هما بلادهم، حنا نجيو لهنا نبداو نكسروا ونخسروا ونديروا هكا. يكره bien sûr عندهم الحق بلادو يكرهوها. خاطر خاوتي طاليان ربحت دات la coupe، اذا تشواو لها طاليان كيما دات la coupe، بدينا نمشوا ومن بعد كاين اللي بغاو هكا يرموا الزبل كاع في ماشي يرموا الصوالح اللي يطيحوا كلشي هاد، واللي جان هكا من اللور هكا تطلعين، اقسم بالله بداو يضبحوا. oui رد بالك ما ديروش هكاك، انت مريض. علاش؟ بلادهم يحبوها. حنا ندو la coupe يا نحرقوا الكاميوات، نحرقوا الطوموبيلات، الزبل نجيبو. ذيك النهار خطره ربحت الجزائر بالبوطه تاع التبن، التبن في وسط البلاصة، في وسط المدينة، في وسط ال village، ويشعلوه. الرب هذا الهبال هذا. تديكلونش على بالك الماء تشرب منه تبرى من الكلاوي، ماشي تمرض من الكلاوي، هذا تبرى من الكلاوي. شوف عاد بينا خويا تخرج مع الحشيه تجي دير دارا منه تريح moralement physiquement. علاش شغل. بنادم لازم يكون واعي في راسو، ما يوسخش، ماشي وين ياكل وين يخرى. حنايا كي تروح للبحر لازم ترمي الزبل في البحر، لازم. تشت la plage فيها زبل في الارض في الرملة، ما تجيش في راسك. تشت la plage فيها زبل في الرملة، ما تجيش في راسك. انت بنادم يجي touriste يجي باش يعوم لا بعد يلقى روحه يرمي في الزبل كامل، ما تقعدش بينا اخويا. وين تاكل وين تخرى. بنادم احنا ربي طلنا عقل باش نخمو به. بنادم لازم يكون واعي، يتعلم النظافة، النظافة من الايمان. احنا عندنا الوسخ، مسخين احنا من الاخر، مسخين. ما كاينش اللي طيح نقي في يبعث لي يقول لي commenter ولا يقول لي احنا نقيين، مسخين من الاخر. Alger العاصمة، كيما يقول لك الفيترينا تاع 2,3 مليون كيلومتر مربع تاع الخريطة تاع الجزائر complet، مسخه قهويه وفيها الزبل في الطريق. Alger، انت كيف بغيتي تجي لينا السياحة؟ بغيتي يديك لورشا يندب يندب. يجي واحد من اوروبا يجي لها للسياحة للجزائر يندب يندب، يلي يخسر دراهمو تاع ال billet تاع الطياره. اقسم بالله خاطر خاوتي هذيك الضربة اللي فاتت، كيما الضربة اللي فاتت كيما جاو ذوك من الروس جاو لتمنراست، باش تعرفوا باللي السياحة ما كاش كاع في الجزائر، zéro double zéro السياحة في الجزائر. جاو سياحة وجاو واحد 10 برك داروهم في التلفزيون خاوتي، ماشي تنخلع، 10 برك جاو سياحة داروهم في التلفزيون. هذه شغل تنخلع على بالك. هنا يجوا الملايين اللي هنا في طاليان ولا غير المروك، المروك تالية مع السياحة فيها حتى تنخلع. العالم complet يعرف المغرب، المروك Maroc العالم complet يعرفها. الجزائر ماكش اللي يعرفها، الجزائر تحت الارض. فهمتوا خوتنا؟ صافي لازم الوعي وبنادم يتربى مع روحو. كي يتربى مع روحو ويولي valable مع روحو، من بعد يخمم في اوروبا ولا يخمم في استراليا ولا في بريطانيا ولا في الماريكان. حنا كي تقول حنايا هنايا في اوروبا الشعب الجزائري واش تقول له؟ يقول لك اوروبا ياك فرنسا عندهم العالم متطور. وين في فرنسا؟ الحمد لله العالم متطور fort وين؟ في فرنسا. قاعد بينا تتمسخر بي عندي فرنسا، انا كاع ميريكان وكاع ولاو يحقروها، ما يستعرفوش كاع بيك، شغل normal، دولة normal. راكم فاهمين خاوك؟ شغل كاين استراليا، كاين الصين، كاين ال Japon، كاين بريطانيا، كاين كندا، كاين الميريكان، هادوك كاع متطورين. فرنسا شغل مدينة صغيرة، كيما مدينة شغل بالنسبة لهم ماش قارة كيما الاخرين. فهمتوا خاوتنا؟ صافي كي مع الاولى كي تفهم مع روحك تولي مربي مع روحك، تهدر مليح، تتثقف وتولي مربي وخالوق، وصلاتك والرياضة. باش تولي مربي واش دير؟ الصلاة والرياضة والأمام وطاعة الوالدين وطاعة ربي، هذه هي من الآخر. فاهمين خاوتنا؟ والعمل، لازم بنادم يكون خدام، ماشي يجي لهنا باش ياكل الصاروخ. يا خو راني مسورخ، يهبط لك عيني هكا ويطيح لك مسورخ، شغل هكا اخو راني مسورخ. ما تبينيكش بينا، واش بيك سيدي احمد؟ يجي لك يقول لك راني مسورخ يا خو، يهبط لك عيني هكا. واش بيك سيدي احمد؟ عينيك زروق اخويا. باغي شغل يردك كافي ولا مش عارف، يطيح لك بعيني هكا ويعور لك فيهم راني مسورخ. وش بيك يا خو؟ وش بيك؟ وش بيك؟ افطن افطن افطن. ناس راهي طير، ناس دوكا وتبزنيس دراهم تمسخير، انت قعد لي لم 100,000 روح جيبها حبه صاروخ. كاين ثلاثة صوالح: الصلاة، الصلاة تدخل فيها العبادة بكل بصفة عامة، طاعة الوالدين والصلاة بنادم يتربى، ينقي فمه من الكلام الموسخ، يبدا يهضر كلام نقي، يبدا يكون واعي. راكم فاهمين؟ الحاجة ال deuxième لازم يكون خدام، خدام يخدم. هذه الطاليان هذه ما ناضوش صابوها هكا طلاين، راكم تشوفوا، ها شوف ما ناضوش صابوها هكا طلاين، تعبوا آلاف السنين تعبوا. ماشي غير الطاليان، فرنسا، بلجيكا، هولندا، المانيا، سويسرا، نرويج، tout تعبوا. الناس تعبت باش بنات هذه البلاد. يا سيدي انت ماكش باغي تعب، باغي تطلع لاوروبا. كما قلت لك الحاجة الاولى العبادة العبادة والعمل، لازم تكون خدام، لازم يكون عندك ديبلوم. والحاجة الثالثة كامل الرياضة، تكون انسان sportif. sportif دائما تلقاه مربي، تلقاه fort، تلقاه intelligent. فهمتوا خوتنا؟ كي تكون مربي مع روحك وتكون intelligent وعندك دو صوالح، فما خمم est-ce que تروح لاوروبا ولا تروح بريطانيا ولا الله يسهل، روح وين تروح. ماشي كي دير في راسك اوروبا معناتها فرنسا، non، فرنسا ما شغل تشوف وين يخرج عليك، ماشي la tour Eiffel. اوروبا la tour Eiffel، les photos في la tour Eiffel. اوروبا ماهيش تيك توك، باش نكونوا واقعيين. اوروبا ماهيش تيك توك. اوروبا سموك تجي تخدم كالحمار، ما كاش اللي يشوف فيك، تخدم كالحمار ايه وما كاش اللي يشوف فيك. اجبد يا نمر، تبغي ولا تكره، اجبد يا نمر، ما كاش اللي يجي يقول لك هاك ولا تسنى ولا تتمسكن ولا تغيظ واحد ولا والو. نفسي نفسي، فهمتوا؟ صافي لهنا بنادم كي يجي يدير mentalité في راسو، يكون يعرف الحوار، كلامو نقي، intelligent في راسو، باش كي يجي لهنا يكون فاهم، ماشي يجي مخلوع يبدا ينقز في الطريطوارات وينقز في الكراسي وين يقعدوا الناس وينقز في المترو ويبزق في المترو ويضبح في المترو كيما يديروا شي ناس. يكون واعي مع روحه، لازم يكون فاهم. فهمتوا خوتنا؟ الرب ها انا تغيظني عمري كي نشوف بلادي بلادي. حنا الجزائر. شوف اسبانيا الجزائر تعطي لها الغاز، فرنسا الجزائر تعطي لها الغاز، طاليان الجزائر تعطي لها الغاز، كاين بزاف دول اخرين هذو غير ثلاث عايشين خير منا، نجو حراقه ليهم. تبهديله اقسم بالله غير تبهديله تبهديله. يلا غالب حنا هكا دايرين، ما نتبدلوش وما تبدلنا. المهم خوتنا كيما قلت لكم العقلية لازم ماشي كيما من الحماره للطياره، لازم بنادم يكون intelligent، يكون فاهم، كي يجي لهنا يجي واجد ولازم يجي يخدم يتكل على روحه، ماشي يجي يدير les vidéos في تيك توك، ماشي يجي على جال تيك توك ولا على جال التصاور. كاين شي ناس حاسبين اوروبا تصاور، اوروبا تهمبير، اوروبا خدمة، اوروبا ماكش اللي يعطي لك، اوروبا جبد ينمر. الجهة تاع الصح ماكش اللي يوريها لكم في اليوتيوب. الناس كامل تخرج باش تطمئن لعائلتها ولا تحط غير تصاور، الناس حاسبينها تصاور، راكم فاهمين؟ صافي لازم تجي لهنا شغل ما تحسبش باللي جاي باش تصور ومنا تجي لهنا تضربك صفحة جديدة، تضربك صقله، تتبدل كاع العقلية، تنخلع. ما اوروبا ماكش راح تلقى دراهم في الارض. الطلاين ويخدموا في الفلاحة باش يكون في عقلك، الطلاين ويخدموا في الفلاحة هذه في الجنوب، راكم فاهمين؟ الطلاين ويخدموا في البنيان. صافي انت دير في بالك هذا طلياني بالكوارطو بال passeport تاعو يخدم في البنيان، يخدم في ذو الصوالح. صافي انت ماكش راح تجي تلقاها طايبه، راكم فاهمين؟ الطلاين وكاين célibataire، ماهمش كاع en couple، فهمتوا؟ الطلاين تلقاه célibataire، راجل ولا مراة ولا مدام ولا 20 سنة. دير في بالك المدام الله مش راح تجري موراك كيما في البلاد كيما هنا، انت وقف فاستك. المهم هذه هي خوتنا اللي هي انا هضرتها، اللي حاب ناكد لكم عليها. ال mentalité في راسك لازم تكون واعي باش تقلع، كي تعرف روحك راك واعي وراك قادر على روحك باللي تبات برا ولا تبات مع، المهم قادر على روحك باش تنافيغي شقاك وتقدر تدبر خدمة وعندك ديبلوم. لازم يكون عندك ديبلوم، تعلم ديبلوم في البلاد، parce que ما تجيش بلا به، تجي بلا به تندم، غادي تندم. surtout ولا ديبلوم دير ميكانيك ولا حفافه ولا اي حاجة، فهمتوا خوتنا؟ دير اي ديبلوم، المهم اتعلم ديبلوم، لازم تتعلم باش تقلع به. ديبلوم، حفافه، المهم من بعد نقول لكم les diplômes اللي مخصوصين صافي. وماكش راح تجي تلقاها واجدة لهنايا النهار الاول، الناس سفرات وعيات وحتى تنخلع، ومن بعد تصبر عام الاول عام ال deuxième، بعد ربي يفرج عليك خوتنا، راك فاهم؟ انا كامل رانا جديد، انا فراني جديد هكا، mais نقول لكم على التجربة واش شفت، فهمتوا خوتنا؟ صافي ماشي تحسب تجي واحد commenté لي قال لي بصحتك l'avenir، الناس حاسبه كي توصل اوروبا l'avenir، ما حسب بدي الناس 10 سنين لهنا يجي يقول لك اعطيني قارو. اقسم بالله يا خاوتنا هذه ماكش اللي يقولها لك، هذه في اليوتيوب ولا ما تشوفهاش. الناس انا تلاقيت بهم 3 سنين 4 سنين 10 يجي يقول لك ارا قارو في فرنسا. اقسم بالله يا خاوتنا صافي ماكش اللي يكذب عليك ولا كش ما يقول لك، سمعتوا؟ هذه هي ونكون كشفتكم، مانيش عارف معلومة. السلام عليكم، تهلاو في رواحكم، تشاو.